اللي بغات تفرح وتبرع راسها عليها بهاد التيراميسو هذا ديال ال fraise. الصراحة كيجي لذيذ ولذيذ بزاف، ما فيش كثرة المقادير، ما فيش كثرة الوقوف في الكوزينه. دائما كما ولفتكم كنجيب لكم غير الحاجة السهله، ما فيهاش كثرة الوقوف في الكوزينة اكثرية المعكازات. هذه هي الوصفة ديالكم. وهنا جبت واحد المقيله اللي درت فيها les fraises ديالي، ودرت جوج معالق كبار ديال السكر سنيده، وغادي نخليهم فوق النار مهيله حتى يولي لنا بهذا القوام هذا. من بعد غادي نجيبوا واحد الصفايه ديالنا اللي غادي نصفيو فيها هذوك les fraises. العصير غادي نخليوه بوحدو، والمرسوه ديال ال fraise غادي نخليوهم بوحدو، كل واحد غادي نحتاجوه بوحدو. غادي نصفيوه بهذه الطريقة هذه. من بعد غادي نجيبو 500 غرام ديال الماسكاربون، غادي نديروه في هذه العجانه ديالي اللي كنطحن فيها الشونتيي، وغادي نزيدو جوج قراعي ديال crème chantilly، وغادي نزيد واحدة اخرى، درت جوج اللي فيهم 40 cl. وغادي نزيدو 3 المعالق كبار ديال السكر glacé. وهنا غادي نجيبو ال moule ديالنا، غادي نعبرو فيه les boudoirs اللي غادي نديروهم مع الجنب، وغادي نقصوهم وكيجيو بهاد الطريقة هذه. غادي نوقفوهم مع الجنب هكذا. وهنا جبت هذاك العصير هذاك اللي خرجته من les fraises، وغادي نزيدو عليه الكمية ديال الحليب بهاد الطريقة هذه. من بعد غادي نجيبو les boudoirs ديالنا، غادي ندوزوهم في هذا العصير هذا ديال ال fraise، وغادي نستفوهم في ال moule ديالنا من تحت كطبقه الاولى. غادي نكملوا الكمية ديالنا كاملة. وهنا غادي نجيبو la crème اللي وجدناه معكم بهذه الطريقة، غادي نوزعوها من تحت كطبقه الثانية. غادي نوزعوها مع الجنب بهذه الطريقة هذه. ساهل ماهل، واخا اول مرة غادي ديري تيراميسو غادي تتبعي هذه الطريقة غادي ديريه ويصدق لك 100%. وهنا غادي نجيبو هذاك القطعة ديال les fraises، غادي نوزعوهم هكذا كطبقه الثالثة. وهنا غادي نزيدو الطبقة ما قبل الاخير ديال les boudoirs ديالنا، غادي نسقيوهم في هذاك العصير هذاك. وهنا غادي نزيدو كريمة ديالنا. غادي نوزعوها مزيان مع الجنب. وهاد les morceaux اللي بقاو لينا ديال ال fraise غادي ندوزوهم في ال mixeur، وغادي يخرجوا لينا بهاد الطريقة. غادي نديروها كالطبقه الاخيرة. غادي نوزعوها مزيان مع الجناب، كتجي بهاد الطريقة هذه. دابا غادي ندوزو التزيين. التزيين كيبقى اختياري، انا درت الوريدات هكذا من الفوق ب la crème هذيك اللي شاط لينا. بهاد الطريقة هذه. وهذه هي النتيجة النهائية. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش خواتاتي بالمتابعة باش نزيد ان شاء الله نستمر ونزيد نحط لكم les vidéos. وشكرا.